نتابع مع تمارين الديفلوبمون ليميتي. الديفلوبمون ليميتي مثلا هنا فوازيناج دو زيرو كنكتبو الدالة الاعتيادية على شكل حدوديات، مما كيسهل علينا التعامل معها، نحسبو لها النهايات قابلية الاشتقاق. كذلك في لي فراكسيون غاسيونيل كيسهل علينا نوجدو هادوك لي كوفيسيون في ديكومبوزيسيون اون لي سامبل ديال الفراكسيون غاسيونيل بهاد ديفلوبمون ليميتي، وعنده فوائد كثيرة أخرى. دونك بالنسبة لهاد الطابلو ضروري الإنسان يحفظو. يمكن نختصر على مثلا هنا واحد على واحد ناقص إكس، هنا هادو كاملين نعتبرو هنا إكس زائد واحد أس ألفا. هنا ألفا هو ناقص واحد، هادي هنا كذلك ألفا هو ناقص واحد، هادي كذلك ألفا هو إكس زائد واحد. ألفا في هاد الحالة واحد على اثنان، هادي ألفا ناقص واحد على اثنان. دونك هادو كاملين نجمعهم في وحدة فورميل وحدة. بالنسبة وكاملين كنلاحظوا ان دوك في هذا الطابلو هذا كيبداو بواحد زائد واحد التعبير ديال اكس، ما عدا السينوس والطونجون فهما كيبداو مباشرة بالتعبير ديال اكس. دونك والالين هادو بثلاثة، الاخرين كيبداو بواحد زائد واحد التعبير ديال اكس. دونك هاد الطابلو دا نحفظو مع التمارين، راه الانسان كيحفظو اوتوماتيكمون، يبقى يخدم به في الاول ينظر ليه، ومن بعد غيبقى يخدم اوتوماتيك. دونك هذا ديفلوبمون ليميتي ديال هاد لي فونكسيون اوزيال وفوازيناج دو زيرو. خص هاد التعبير مثلا ديال اكسبونونسيال، اكسبونونسيال واحد التعبير خصو يكون غادي لزيرو. هنا خصو يكون عندي الين واحد زائد واحد التعبير كيقول لزيرو، سينوس واحد التعبير كيقول لزيرو. دونك هنا اكس زائد واحد أس ألفا، هاد خصو يكون عندي واحد زائد واحد التعبير كيقول لزيرو. لذلك حنا لما كانش عندنا كيقول داك التعبير مثلا عندي اكسبونونسيال واحد التعبير مكيقولش لزيرو، خصني نديرلو شي تغييرات باش يولي كيقول لزيرو. دونك وإلا كان عندنا شي نقطة من غير الزيرو ديفلوبمون ليميتي، فكنديرو تغيير متغير باش نستعملو هاد الجدول هذا. دونك نبداو مع التمارين. déterminer le développement limité suivant développement limité à l'ordre 2 au voisinage de 0 ديال اكسبونونسيال واحد لا راسين دو واحد زائد اكس. اولا كنشوفو بعدا واش هاد التعبير كيقول للزيرو. عندنا لا راسين دو واحد زائد اكس نعوضو بزيرو كيعطينا واحد. دونك واخا نديرو لو ديفلوبمون ليميتي ما غاديش يعطينا زيرو. ديفلوبمون ليميتي على لوغدغ 2 او voisinage دو 0 ديال واحد زائد اكس، فهو كيساوي لنا واحد زائد اكس سور دو ناقص اكس او كاري سور ويت. هيا نرجعو لها، واحد زائد اكس سور دو ناقص اكس او كاري سور ويت. دونك بالتالي خصو يكون عندي هنا عن التعبير ديال لا راسين ديال واحد زائد اكس موان زان، باش يكون عندي واحد التعبير كيقول للزيرو. هاد التعبير كيقول للزيرو. اذا شنو غنديرو؟ غنكتبو اكسبونونسيال لا راسين دو اكس زائد واحد ناقص واحد. اذا نضربو في او، حيت الاكسبونونسيال ديال موان زان غتختزل مع هاد الاو. دونك هادي راه كتساوي ليكسبونونسيال دو لا راسين دو اكس زائد واحد. دونك شنو غنديرو حنا؟ غنحسبو ديفلوبمون ليميتي ديال هاد التعبير هذا، ثم من بعد فاش نوجدو النتيجة نضربو داك التعبير اللي وجدنا في او. دونك عندنا كنبداو من هاد لا فونكسيون، عندنا الكومبوزي ديال دو فونكسيون، كنبداو من هادي اللي كتكون في الانتيريور. ديفلوبمون ليميتي دوغدغ دو او voisinage دو زيرو ديال لا راسين دو اكس زائد واحد ناقص واحد، فهو كيساوي لنا اكس سور دو ناقص اكس او كاري سور ويت. و ديفلوبمون ليميتي دوغدغ دو او voisinage دو زيرو ديال اكسبونونسيال u، فهو كيساوي لنا واحد زائد u زائد u au carré sur 2 فاكتوريال زائد u أس 3 sur 3 فاكتوريال. دونك حنا على l'ordre 2 إذا نكتفيو بهاد u، هادي بلس بتيتو ديال x au carré، هنا كذلك بلس بتيتو او مضروبة في u au carré. دونك نعوضو منه فهاد ديفلوبمون ليميتي دوغدغ 2 voisinage دو زيرو ديال او مضروبة في راسين دو اكس زائد واحد ناقص واحد، فهي كتساوي لنا واحد. هاد اي نعوضوها بهاد التعبير هذا اللي كيقول زيرو.
دونك حنا نززنا ديفلوبمون ليميتي ديال لا راسين دو اكس زائد واحد ناقص واحد لقينا كيساوي لنا هذا. دونك لا ديفلوبمون ليميتي ديال هذا التعبير لا راسين دو اكس زائد واحد ناقص واحد هو كيساوي لنا واحد زائد اي، اي هي هذا التعبير هذا. دونك زائد او زائد ديفلوبمون ليميتي ديالو وجدناه حسبناه اللي هو اكس سور دو ناقص اكس او كاري سور ويت. دونك هذه هي اي زائد اي او كاري سور دو زائد واحد على اثنان مضروبة في هذا التعبير اي اللي هي اكس سور دو ناقص اكس او كاري سور ويت. دونك او كاري زائد بتيطو مضروبة في اكس او كاري كيساوي لنا واحد زائد اكس سور دو ناقص اكس او كاري سور ويت زائد هنا غتكون عندنا اكس او كاري سور كاطخ مضروبة في واحد على اثنان هي واحد على تمنية مضروبة في اكس او كاري. هذه غتعطينا اكس أس 4. دونك حنا نتوقفو زائد بتيطو مضروبة في اكس او كاري نجمعو هاد التعابير هادو فهو كيساوي لنا واحد زائد اكس او كاري هنا غيوقع اختزال زائد بتيطو ديال اكس كاري. اذا هذا ديفلوبمون ليميتي ديال لا راسين دو اكس زائد واحد ناقص واحد. دونك باش نحصلو على ديفلوبمون ليميتي ديال او مضروبة في لا راسين دو اكس زائد واحد خصنا نضربو في او لان هذه كتساوي لنا هذه. دونك نضربو في او. دونك او كيمبليك او مضروبة في ليكسبونونسيال دو لا راسين دو اكس زائد واحد ناقص واحد فهي كتساوي او نضربو كذلك في التعابير. اذا كتساوي لنا او زائد او اكس سور دو زائد بتيتو ديال اكس او كاري. اذا هذا هو ديفلوبمون ليميتي وهذا ما هو الا تعبير ليكسبونونسيال ديال لا راسين دو اكس زائد واحد. دونك ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو زيرو دوردغ دو ديال هذا التعبير هذا فهو كيساوي لنا او زائد او مضروبة في اكس على اثنان زائد بتيتو مضروبة في اكس او كاري. تقلو المثال اخر déterminer développement limité d'ordre 3 au voisinage de 0 ديال tangent x. donc B développement limité d'ordre 3 au voisinage de 0 de tangent x. tangent x فهو كيساوي لنا sinus x على cos x. يمكننا نوجدوه بعدة تقنيات. إذا نوجدو ديفلوبمون ليميتي au voisinage de 0 d'ordre 3 ديال sinus x فهو كيساوي لنا سينوس دالة فردية إذا كتبدا ب x ناقص x أس 3 سور 3 فاكتوريال اللي هي 6 زائد x أس 5 سور 5 فاكتوريال ناقص x أس 7 سور 7 فاكتوريال وهي غادية. دونك أوردغ 3 نتوقفو هنايا هنا زائد بتيطو ديال x أس 3. هنا بالنسبة لكوس اكس ديفلوبمون ليميتي ديالها هي واحد دالة زوجية ناقص اكس او كاري سور دو فاكتوريال اللي هي دو. دونك اشنو غنديرو فهي كتساوي لنا غنزوجو دا دو ديفلوبمون ليميتي اللي هي كتساوي لنا اكس ناقص اكس أس 3 سور 6 مضروبة في واحد على واحد ناقص اكس او كاري سور دو. دونك هادي كذلك نديرو لها ديفلوبمون ليميتي ديالها ديفلوبمون ليميتي دوردغ 3 وفوازيناج دو زيرو ديال واحد على واحد ناقص اكس او كاري سور دو فهو كيساوي لنا واحد زائد فاش تكون عندي لو سين موان ديال واحد التعبير كيقول زيرو فهو دائما كيكون عندي لو سين بليس واحد زائد هاد التعبير اي. دونك زائد اكس او كاري سور دو زائد اكس او كاري الا درناها او كاري غتعطينا أس 4. اذا نتوقفو هنايا. دونك هادي هي وجدناها واحد زائد اكس او كاري سور دو مضروبة في واحد زائد اكس او كاري سور دو. دونك زائد بتيطو
ديال إكس أس تروا. دونك إكس في واحد هو إكس، إكس في إكس أو كاري غيعطينا زائد إكس أس تروا سيغ دو. هنا ناقص إكس أس تروا سيغ سيس ونتوقفو زائد بتيطو مضروبة في إكس أس تروا كيساوي لنا إكس. هنا نوحدو المقام نضربو في ثلاثة غتعطينا ثلاثة ناقص واحد هي زائد اثنان إكس أس تروا سيغ سيس. نختزلو باثنان في الوسط والمقام غتبقى تعطينا إكس أس تروا سيغ تخوا. دونك إكس أس عفوا إكس أس تخوا سيغ تخوا زائد بتيطو ديال إكس أس تروا. وكاين عندنا الطونجون في الجدول فقط بغينا نبينو كيفاش يمكن نحصلو عليها. ها هو طونجون ديفلوبمون ليميتي فوازيناج دو زيرو الوغ زيرو تروا ديال طونجون إكس فهو كيساوي إكس زائد إكس أس تروا سيغ تخوا. يمكننا نوجدوه كذلك بعدة طرق. يمكننا هنا نجزو القسمة الأقليدية سيفون لي بويسونس كرواسونت هي تعطينا إكس ناقص إكس أس تروا سيغ سيس على واحد ناقص إكس سيغ دو أو كاري سيغ دو. غنوجدو القسمة الأقليدية سيفون لي بويسونس كرواسونت سنزيد نفس النتيجة. دونك développement limité d'ordre 3 voisinage de 0 ديال x زائد واحد على x au carré زائد x زائد 2. سي développement limité d'ordre 3 au voisinage de 0 de x زائد واحد على x au carré زائد x زائد 2. إذا خصو يكون عندي واحد زائد واحد التعبير كيقول زيرو. هنا عندي 2 نغير لها من الشكل ديالها كتساوي لنا x زائد واحد نضربو في واحد على 2 نعملو بها عامل لواحد زائد إكس زائد إكس أو كاري سيغ دو. إذا عندي هاد إكس زائد إكس أو كاري سيغ دو كتؤول للزيرو نعتبروها هي أو كتساوي لنا واحد على 2 مضروبة في إكس زائد واحد مضروبة في واحد على واحد زائد إكس زائد إكس أو كاري سيغ دو. هذا نعتبروه هي أو. إذا ديفلوبمون ليميتي ديال واحد على واحد زائد أو فهي كتساوي لنا واحد. وهنا كيبقى تالترنا لو سيني مرة كتكون موان او مرة زائد او. نرجعو للجدول غتكون عندنا موان او زائد او. دونك هاهي فاش كيكون عندي بليس هي واحد موان اكس زائد اكس او كاري وهي غادية. فاش يكون عندي موان فكاملين كيكون عندهم لي سين بليس. دونك نكملو. غيكون عندي واحد زائد إذا هنا اي هي اكس زائد اكس او كاري. إلا عوضنا اي إلا عوضنا هذا اي زائد اكس زائد اكس او كاري سيغ دو غيكون عندي واحد زائد اكس زائد موان لو سيني كيت الترنا غنبداو واحد بليس موان هي غادية واحد ناقص اكس زائد اكس او كاري سيغ دو. دونك زائد هذا دغ تخوا. دونك زائد x زائد x au carré sur 2 لو تو أس تروا لو تو هادي هادي عفوا au carré. دونك نتوقفو هنايا أو يمكننا نجزو بالطريقة الآتية ونجزو الجداء ونختارو فقط لي بويسونس اللي أصغر أو تساوي 3. يمكن نجزو هذا ديفلوبمون ليميتي بطريقة بسيطة لا ديفيزيون سويفون لي بويسونس كرواسونت. إذا عندنا إكس زائد واحد إذا غنبداو بواحد واحد زائد إكس غنقسموه على دونك على إكس أو اثنان زائد إكس زائد إكس أو كاري. دونك واحد على واحد على اثنان هي واحد سيغ دو. واحد سيغ دو ونغيرو لها الإشارة ديالها ناقص واحد على اثنان مضروبة في اثنان. إذا غتعطينا واحد ناقص واحد ناقص واحد. واحد على اثنان في إكس واحد على اثنان إكس نغيرو على الإشارة ديالها ناقص واحد على اثنان إكس ثم ناقص واحد على اثنان إكس أو كاري نجمعوها التعابير. إذا غيبقى عندي هنايا واحد على اثنان إكس هنا ناقص واحد على اثنان إكس أو كاري. واحد على اثنان إكس مقسومة على اثنان
دائما كنقسم غير على التعبير الاول. دونك التعبير الاول كنقسمو على التعبير الاول، غتعطيني 1/4 إكس. دونك 1/4 إكس مضروبة في 2 ونعكس لها الإشارة ديالها غتعطيني ناقص 1/2 إكس. 1/4 إكس في إكس غتعطيني ونعكس لها الإشارة ديالها ناقص 1/4 إكس أو كاري. هنا غتعطيني ناقص 1/4 إكس أس 3. إذا هنا نجمع هادو وغادي نضربها بجوج نوحد المقام، غتعطيني ناقص 2 مع ناقص 1 هي ناقص 3/4. هادي عفوا راه إكس أو كاري، إكس أو كاري ناقص 1/4 إكس أس 3. نقسم غتعطيني ناقص 3/8 إكس أو كاري. الآن نضرب ونعكس الإشارة، إذا غتعطيني ناقص زائد 3/4 إكس أو كاري. نضرب في إكس ونعكس لها الإشارة ديالها غتعطيني زائد 3/8 إكس إكس أس 3. ونتوقف لأن ضربتها في إكس أو كاري غتعطيني إكس أس 4. دونك نجمع هنايا نوحد المقام غتعطيني ناقص 2/8 زائد 3/8. دونك ناقص 2 زائد 3 هي 1/8. دونك غتعطيني 1/8 إكس أس 3. نقسموها على 2 غتعطيني زائد 1/16 إكس أس 3 ونتوقف. دونك هذه هي لا ديفيزيون أوكليديان suivant les puissances croissantes alors d'ordre 3. donc développement limité d'ordre 3 voisinage de 0 ديال x زائد 1 على 2 زائد x أو كاري، فهي كتساوي لنا 1/2 زائد 1/4 مضروبة في x ناقص 3/8 إكس كاري زائد 1/16 إكس أس كيوب. وننتقلو للمثال الموالي. زائد طبعا بتيتو مضروبة في إكس أس 3 باسكو ألوغ ضغط 3. بالنسبة لهذا المثال الأخير دونك كنبداو من التعبير اللي عندي في الانتيريور اللي هو سينوس إكس على إكس. نشوف واش مكتوب على شكل 1 التعبير أو كيؤول للزيرو، لأن عندنا إلين 1 زائد أو. دونك هاد سينوس نحسبو ديفلوبمون ليميتي دوغدغ 4 أو فوازيناج دو زيرو ديال سينوس إكس على إكس. دونك بما أنها مضروبة في 1 على إكس غنضطرو نحسبو ديفلوبمون ليميتي ديال سينوس إكس على أوردغ 5. دونك كيساوي لنا ديفلوبمون ليميتي على أوردغ 5 ديال سينوس إكس، فهو كيبدا من إكس ناقص إكس أس 3 سوغ 3 فاكتور اللي هي 6. دونك زائد إكس أس 5 على 5 فاكتوريال هي 120. دونك على هادي زائد بتيتو مضروبة في إكس أس 5 على هنا إكس. دونك شنو كيصبح إكس على إكس هو 1 ناقص إكس أو كاري سوغ 6 زائد إكس أس 4 سوغ 120 زائد بتيتو مضروبة في إكس أس 4. دونك هذا هو الديفلوبمون ليميتي. إذا عندنا واحد التعبير 1 زائد أو، هذه هي أو كيؤول للزيرو. دونك développement limité d'ordre 4 ديال au voisinage de 0 ديال ln سينوس إكس على إكس فهو كيساوي لنا. إذا كنعرفو نذكر بالقاعدة développement limité d'ordre 4 ديال ln 1 زائد أو فهو كيساوي لنا. قلنا ln و السينوس و الطونجون مكيبداوش بواحد، إذا كيبدا بأو 1 ناقص 1 سوغ 2 أو أو كاري زائد 1 على 3 أو أس 3 ناقص 1 على 4 أو أس 4 وهكذا. دونك فهو كيساوي لنا أو هي هادي، إذا غنكتبوها كما هي ناقص
إكس أو كاري سيغ سيس زائد إكس أس 4 سيغ 120. ثم قلنا أي ناقص 1/2 مضروبة في أو كاري. إذا ناقص 1/2 مضروبة في هذا التعبير أو كاري اللي هي ناقص إكس أو كاري سيغ 6 زائد إكس أس 4 سيغ 120. دونك زائد 1/3 مضروبة في إي أس 3 هذه أو كاري اللي هي ناقص إكس أو كاري سيغ 6 زائد إكس أس 4 سيغ 120 أس 3. إذا هذه أس 3 غتعطينا واحد الأس أكبر من 4. إذا هذه لا داعي لكتابتها. إذا فقط نشرو هاد التعابير ونبسطوهم. دونك كتساوي لنا ناقص إكس أو كاري سيغ 6 زائد إكس أس 4 سيغ 120. ناقص في الناقص. إذا بعدا ننزل بهاد الأس. إذا هاد التعبير أو كاري غيعطيني إكس أس 4 سيغ 36. دونك نضربوه في ناقص. إذا ناقص دونك غيولي ناقص 2 في 36 هي 72. وهنا إكس هادي تعطيني إكس أس 4. دونك كتساوي لنا ناقص إكس أو كاري سيغ 6. هنا نجمعوهم غتعطينا 120 ناقص 72. إذا نوحدو المقام ونحسبو هاد التعبيرين. دونك شكرا، وأنا نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم على المتابعة. بقي فقط هنا الحساب والتبسيط. هنا بطبيعة الحال زائد بتيتو مضروبة في إكس أس هنا ألوغ 4 مضروبة في إكس أس 4 زائد بتيتو مضروبة في إكس أس 4. نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا على المتابعة.